تعالوا شوفوا مرت اخوي الجديدة اليوم سوت لنا فلافل. شوفوا شكلها شلون حلو، يعني حتى لو مسويتها برجليش ما تطلع هالشكل. من قد ما شكلها حلو اليوم ما حد اكلها، عشان صار ضحك وصمون. بشوفوا لاعبيها رجلين. هاي مايعة، استغفر الله. ابوي اخر سنين عنده اكل من عندها رجع طفل، هسه يشرب بس حليب. اسمع الصوت، اسمع اسمع، خشب هذا خشب، كسرت سنون ابوي كلها، استغفر الله. هذا المقطع ده صعب تطلق المرة.